وكنت جالس في واحد القهوه، كانت قهوة ما عليا ما بيا، بحال اللي جا نوضني وقال لي يلاه جي دير هاد الجريمه. ما عقلتش عليها لدابا الان، ما بغاش تسالي في مخي. حاصل مشيت دخلت على دوك الناس، هضر بقينا كنهضر مع شنو وقع في الهضره، ضربت وحده بطرشه، ناضو كيغوتو، هما ناضو كيغوتو، شتات من فضيحة ما فضيحة، جبت الجنوي بديت كنتقب، صافي خرجت بحالي. جاو البوليس شدوني، قدموني للسجن، عيطوا لي للمحكمة، اش وقع اش وقع اش وقع. المحكمة كتحكم عليا بالإعدام. صافي بحال اللي طحت تما ولا شنو داكشي، عاود مشيت داوني طلعوني للحبس، عاود طحت فيه، ما عقلتش انا على راسي، الناس كيعاودوا لي. ايوا دوزت واحد 3 ايام بديت كنتوقد، السي بن الفقير راك راه اش كاين واش كاين، كنقول لهم هادشي راه ما كاينش منه، شي راه ما كاينش. قال لك كاين اسيدي هادشي كاين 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 كاين. ايوا نطلبوا من الله يسمح لنا. دوزت شي كدا 20 عام، طيحوني ل 30. كنت كنخدم معاهم، كنفرق المؤونة ديال الماكلة. ضربتني واحد الكروسه صبعاني، بقى الحريق في داك الصبعه، بداو كيكحالو. مشيت عندهم ما بغاوش يخرجوني 3 شهور وانا كنغوتهم، حيت ما بغاوش يخرجوني حاولت الانتحار. الناس سمعوا الشخير وهذا، بداو كيفرعوا في البيبان، جاو قطعوا لي قنبه. حيت خرجوني داوني للسبيطار، قطعوا لي عاد الصبعان بجوج، الكبير والصغير، داروا لي 14 غرزه، و14 غرزه انا في خدي، هي بالعروق ديال ميكا بدلوهم. ايوا تما وانا غادي اللور، وقنت قنت قنت بزاف. انا كان داروا معايا مزيانه استاذ، هي كان عدموني، كدبش عليك ما.